هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا وحسن جاي نتعشى، ندق الباب، وصلتنا هديه من احد المتابعين. تعالوا خلينا نشوف شنو داخل الهديه. والله هي ثقيله. يمكن وزنها 10 كيلوات. تعال تعال، هي بينة هسه. العب اكثر نفسنا نحبها، هاي يحبها حسن. شنو بس حلويات هذا؟ ما ادري، احنا نحب الحلويات. هاي شنو هاي؟ يمكن قطعة مال ذهب. تعرفها معول؟ هسه اثنين بيها ولا هاي. شكو واحد شاف هذا الفيديو خلي like ومتابعة واكسب.